ديالك هذه، فهمتي؟ وركتي عليها زعما. حيت قلت لك البارسا تخسر زعما. ماشي شغلي انا تربح ولا تخسر، حنا خصنا نتفرج. عطيتي لي جوج. لا، ثلاثة: فالفيردي وكامافينغا. فالفيردي قلتي لي. واش نقول تشيلسي؟ انا ما تنقولش انا هذه غتربح. الجمهور التركي. جمهور. في الميدان ديالهم. تبارك الله، ريال مدريد غتلعب بجميع اللعابه ديالها بالتشكيله ديالها الاساسيه ولا غيكون شي يقدر إراحة لبعض اللاعبين حيت يقدر. الخصم ماشي شي خصم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عز الدين في الحلقة الثالثة الخاصة بدوري أبطال أوروبا. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا المقابلات اللي جايين في الدور الثاني من المباريات. مرحبا السي عصام. صباحكم. كيف الحال؟ بخير. ça va؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك. donc كما وعدنا الجمهور ديالنا ان غادي نتكلموا لهم على المباريات ونعطيهم التوقيت ديالهم والتوقعات. مرحبا. donc كاينين مباريات مزيانين هذا الاسبوع ان شاء الله، ثلاث الاربع. كاينين ماتشات زوينين ولكن ماشي بنفس الحده. كاين شي ماتش واحد اللي بان لي top. donc بدا ال rythme تيهبط. ماشي نقولوا لا، ال rythme، ال rythme ولكن ديال الخصوم مع بعضياتهم. من تتهضر على فرق في المستوى الاول تينافسوا بعضياتهم. Donc عطينا la نشوفوا liste الماتشات. عصام باش نقدروا donc نهضروا. نبداو الماتشات ديال 30 شتنبر ان شاء الله اللي غادي يكونوا نهار الثلاث. عندنا ماتشات ديال كيرات وريال مدريد، عندنا اتلانتا وكلوب بروج. هادو، ماتشات اللي غيكونوا ان شاء الله مع السلاروب مع الخمسة وخمسة وأربعين دقيقة. 45 دقيقة. Donc ريال مدريد غيلعب الماتش هو الاولاني، donc مع الخمسة وخمسة وأربعين دقيقة نهار الثلاث. واخا. وكاينين الماتشات اللي من وراهم، الماتشات اللي غيكونوا ان شاء الله مع 8. عندنا بافوس بايرن، غالاتا سراي ليفربول، بودو غليمت توتنهام، مارسي اياكس، اتلتيكو مدريد فرانكفورت، انتر سلافيا براغ، وتشيلسي بنفيكا. هادو الماتشات ديال 8 ديال نهار الثلاث ان شاء الله. شحال كاين ماتش؟ في ال total؟ Donc كاين كاين تسعود. 9 الماتشات في ال total، جوج غادي يتلعبوا مع الخمسة وخمسة وأربعين دقيقة والبقية غيتلعبوا مع 8. Donc واخا الأربع. الأربع عندنا اللي غيكون تاريخ 1 في شهر 10، عندنا يونيون سان غولواز، نيوكاسل، كاراباخ وكوبنهاغن. هادو مع الخمسة وخمسة وأربعين دقيقة. ستة نفس الأربع. التوقيت اللي تيكون في البداية. دابا الماتشات اللي غيكونوا مع 8، عندنا موناكو، مان سيتي، نابولي، سبورتينغ لشبونة، فيا ريال، يوفنتوس، أرسنال، أولمبياكوس، ليفركوزن، بي اس في ايندهوفن، دورتموند، اتلتيكو بيلباو، وعندنا مباراة مرتقبة برشلونة بي اس جي. Donc كما قلت يا السي عصام، هاد المباريات كاملين غيكونوا مع 8. مع 8. نهار الأربعاء. إن شاء الله. واخا السي عصام. Donc هاد الأسبوع هذا، بانوا لي ما كاينينش ماتشات قاصحين بزاف. ولكن كاين فرجة، كاين كاين شي فرجة. كاين ماتشات بعض اللي يدوزو الخصوم زوينين. واحد الخصوم اللي تيكونوا ماشي خصوم قوية ولكن تيخلقوا المفاجأة تيكونوا ماتشات زوينين، تيدوز ماتش زوين، متحرك. ماتش زوين. منين غنبداو؟ نبداو الماتشات الأولين ديال الثلاث. الريال. نبداو بالريال وكيرا. الريال رابح بطبيعة الحال، ماتش ساهل. كنظن باللي الريال قادرين انهم يجيبوا 3 points. ما كاينش توقع، الهزيمه، ما كاينش شي واحد لا، الهزيمه صعيبه. ما كاينش شي واحد في العالم غيقول لك ريال مدريد غيخسر هذا الماتش. صعيب يخسروا هذا الماتش ضد كيرات. Donc خاصهم يربحوا. واش كيرات ساهله على الدرجه في هما الميدان ماشي ديالهم؟ ساهلين، هما في تيرانهم باقي ما عمرناش انهم غادي يلعبوا في تيرانهم ضد فريق اوروبي كبير. ولكن اي فريق بحال ما هكا كيكون عنده واحد الحافز انه يحقق شي نتيجه زوينه باش تبقى في التاريخ ديال الفريق. Donc غادي يلعبوا مع ند لند. ريال مدريد غتلعب بجميع اللعابه ديالها بالتشكيله ديالها الاساسيه ولا غيكون شي إراحة لبعض اللاعبين؟ حيت الخصم ماشي شي خصم اللي تتهضر عليه انه خصم قوي. يقدر يريح بعض اللاعبين. نقدروا نشوفوا دياز اساسي. انا كنتوقع يلعب دياز. دياز في الهجوم. مع مبابي بطبيعه الحال هذا لا منازع عليه. فيني. فينيسيوس او قدر رودريغو. صدمنا بحال ديك النهار دخل رودريغو في ماتش. وسط الميدان انت بديتي لي بالهجوم، ما نمشي غادي انا وياك غادي وراجع. بالعكس، نمشيو بالعكس. ماشي مشكل، غنعاودو نكرروا داكشي. وسط الميدان متفق معاك على الهجوم. Milieu غيكون تنظن غيكون كامافينغا. وتقدر يعطي عاوتاني فرصة لبيلينغهام. بيلينغهام باش يرجع. وفالفيردي. هادو هما الماتشات اللي خصو يلعب فيهم بيلينغهام، ماشي ماتشات قويين، خصم ماشي قوي، donc باش يرجع اللياقة البدنية ديالو خصو يدخلو في حال هاد المباريات. هاد الماتشات. donc تتهضر على كامافينغا حتى هو كان مصاب، حتى هو donc يقدر العودة ديالو يلعب في هاد الماتش يقدر، البداية. donc مزيان. donc تتهضر على كامافينغا وعلى بيلينغهام في وسط الميدان. شكون الخلف ديالهم؟ يقدر يكون فالفيردي، هادشي الا ما لعبوش deux، حيت ما كاينش ارنولد وحمرا ديال كارفاخال، donc عنده يقدر الا ما لعبوش الا لعب milieu غيلعب اسينسيو deux كنتوقع. Donc الا ما كانش يلعب الماتشات اللي أسينسيو، فاتوا شفنا اسينسيو كان deux. كيدخل deux. Donc قلنا فالفيردي، مشيو بهاد القضية، فالفيردي، اسينسيو، ميليتاو، هويسن و كاريراس. تشواميني ما كاينش. كنظن Donc عطيتيني دابا شحال من لاعب عندك؟ 4 في الخلف، قدامهم جوج، هي 3. 6. عطيتيني جوج. لا، 3، فالفيردي وكامافينغا فالفيردي وبيلينغهام. قلتي لي غيكون في الجناح في الدفاع. لا، يعني لنفترض ان اسينسيو اللي غيلعب. Donc قلتي اسينسيو، donc اسينسيو كاريراس على اليسار، وعندك الدفاع، وسط الدفاع غادي يكون ميليتاو وهويسن. هويسن. الامام ديالهم قلتي غادي يكون كامافينغا وبيلينغهام وفالفيردي. وفالفيردي. هجوم اللاعب دياز. المغربي دياز وفيني ولا رودريغو، واحد فيهم. الهجوم كالعادة مبابي. تيزكلش هاد الايامات. يقدر يحبس لونين في هاد الماتش. نتمنى. انا كنقول غيحبس نتمنى لونين. يحبس. علاش؟ حيت خصو منافسه. ضروري. ضروري. لونين كان قدم مستويات زوينة فاش كان كورتوا. يستاهل Donc انه يكون يستاهل انه يبقى يدخل ماتشات. ضروري. D'accord. Donc التوقعات ديالك المقابلة بطبيعة الحال فوز ريال مدريد بحصة ثقيلة. فوز ريال مدريد حصة ما عرفت الله يعلم. فوز سهل. غيكون فوز ما تنتوقعش غادي يكون فوز سهل، حيت اي خصم خصو يستغل الفرصة انه يلعب ضد ريال مدريد. تيلعب اي خصم تيجيه مدريد خصو يتضارب معاه، يتقاتل معاه. Donc انا كفريق هما ماشي غيجيو لمدريد، هما راه مدريد اللي غتمشي مدريد اللي غتمشي عندهم، جاي عندهم مدريد. Donc تنرشحوا مدريد. ريال مدريد les غتفوز هما بحصة الماتش ثقيلة. الثاني غيكون شوية قاصح هذا واخا الماتش شكون؟ ديال الريال. انا تنتوقع اتلانتا كلوب بروج غيكون ماتش صعيب. شنو التوقعات ديالك هذه المقابلة؟ اتلانتا من بعد الخسارة ديالهم الماتش الاول، باري وكلوب بروج من ورا الماتش اللي داروا كبير وقدروا يتغلبوا على غالاتا سراي. Donc هذا الماتش غيكون قاصح، يقدروا يساليو تعادل plus ou moins اتلانتا حيت تيرانهم وخصهم يريكوبيريو. انا تنتوقع اتلانتا. الماتش اللي من وراه دابا الماتشات ديال 8 بافوس وباير. باير. حتى انا تنقول باير. باير. الخصم ديالو كان قوي المرة اللي فاتت، تشيلسي ربحوا. واخا كان هذا الماتش هذا خارج الميدان، ولكن تنظن غادي يفوزوا. ما غتكونش سهولة في بافوس، المباراة. هادشي بغيت ما نقول. غيربحوش بسهولة، ولكن بايرن ميونخ، اي واحد غتسولو على هذا الماتش غيقول لك البايرن. بافوس داروا ماتش زوين ضد اولمبياكوس هذيك Donc انا الماتش. تنرشح بايرن ميونخ. حتى انا بايرن. واش اللي من وراء غالاتا سراي وليفربول؟ اش بالك في هاد الماتش غالاتا السياسي؟ سراي المستويات ديالها متدنيه في الشامبيونز ليغ. غنعطي الفوز لليفربول. حيت ليفربول من المرشحين باش يديو هاد البطولة. Donc ما تنظنش انه غادي ينهزموا في هاد المباراة، ما تنظنش، ولا غادي يتراخاو ولا. Donc عندهم équipe مزيانه، عندهم banc de touche مزيان، داروا انتدابات قوية هاد العام هذا اللي غنهضروا عليها من بعد ان شاء الله في حلقات جاية ان شاء الله. Donc اش بان لك انت؟ بان لي الماتش ما غيكونش ساهل، surtout انه في terrain ديال غالاتا سراي تيكونوا ماتشات صعاب. ماتشات صعاب، ماتش ديال ليفربول مثلا، ليفربول تمشي عندهم في داك ال terrain، انت حنا عارف انك ال terrain الصخب اللي كيكون فيه، oui، جمهور التركي، في الميدان ديالهم، تبارك الله عليهم. شنو ماتشات قدام ضد فرق كبار كيفاش كان الاجواء حماسية. Donc شنو ما هذا هو الماتش اللي تفرج فيه؟ ماتش ديال التمرين. نهار الثلاث. وكمل معايا ونقول لك. ياك وعطيني نكمل معايا. باقي الخير، ياك. ما يمكنش لي نقول لك دابا تكمل معايا. واخا سيدي، ندوزو الماتش اللي من وراه، بودو غليمت توتنهام. اش بالك في هذا الماتش؟ توتنهام. توتنهام. توتنهام باينة، واخا الفريق ما يمكنش لك في ضروري الميدان شوية. ديالو غادي تحقرو، ولكن توتنهام بحكم الخبرة ديالو، بحكم الدوري اللي تيلعب فيه، donc انا تنرشح انا توتنهام. تنرشح توتنهام. المباراة اللي من وراها، هذا ماتش زوين. مارسي. مارسي واياكس. مارسي داروا ماتش واعر ضد ريال مدريد. من الكلاسيكيات هادو، بجوج ما عندهم Champions League. ماتش زوين. اش بان لك انت؟ انا تنقول مارسي. مارسي. علاش نقول مارسي؟ حيت المارسي كان عندهم ماتش قوي ضد ريال مدريد، وبينوا على الكفاءة ديالهم، وكانوا قراب يتعادلوا مع ريال مدريد. donc ريال مدريد ما تنقولوش ربحات بالحظ، mais مدريد دارت اللي عليها، مارسي دارت اللي عليها. حكم الخبرة ديال ريال مدريد انتصر. انا تنظن مارسي غادي مارسي. تربح. ما تنساش حتى اياكس كان عندهم ماتش صعيب مع الانتر، والانتر ما قدروش يخلقوا فرص باش يماركيو direct، ماركاو من des balles arrêtées، كرة ثابتة اللي قدرت تحسب المقابله. اما اياكس راه كانوا يقدروا يماركيو على الانتر قبل، راه مباشرة من وراء l'action ديال زقلو واحد البيت، جا ال corner منين جا البيت ديال، donc انا ديال تنتوقع الإنتر. هذا الماتش غيكون علاش هذا الماتش غيكون بسيط. علاش غادي يكون قوي هذا الماتش؟ يكون فرق ندي. بجوجهم خاسرين، donc اي واحد في هاد الفراقي هادو باغي خصو récupérer، récupérer، خصو باغي يرد. يعوض. donc ماتش قوي، ولكن انا تنرشح مارسي. ماشي حيت انا تتعجبني مارسي ولا هادي، حيت انا تفرجت في الماتش انا ديال عندي مارسي تحفظ عجبني. على هذا الماتش، ما عرفتش كيفاش يخرج، ولكن ماشي كنقول مشكل. plus ou moins شوية مارسي. اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد وفرانكفورت. اتلتيكو مدريد. حتى فرانكفورت داروا ماتش زوين. اتلتيكو الماتش مدريد. اللي فات. اتلتيكو مدريد. ولكن اتلتي غادي يربح بدون منازع. Surtout في ال terrain ديالهم. اتلتيكو خسروا الماتش اللي فات. خسروا. ما عندهمش البديل في بلادهم، ما خسروا يمكنش، ما ماتش كان يمكنش. صعيب ما ضد تنظنش. ليفربول، وكان ماتش فيه نديه كبيرة، يعني تنتوقعش انا اتلتيكو مدريد. هاد الماتش يكون هو العودة ديال الاتلتيكو. في سكة ال Champions League. الانتصارات. انتر. انتر سلافيا براغ. انتر. تنقول انا الانتر. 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 الانتر فريق عزيز على واحد صديق. واحد صديق الصفحة. صديق ديالنا في ايطاليا. مرحبا. نتمنوا لك التوفيق السي عبدو. عرفتي السي عبدو؟ أنا الشريف عبدو. وعندنا ماتش اللي من وراه، هذا تا هو ماتش زوين، تشيلسي وبنفيكا. اش بان لك في هذا الماتش؟ تشيلسي بنفيكا ماتش قوي هذا صراحة. مورينيو، دابا صراحة هذا الماتش هذا بغيت نشوفه. علاش انا قلت لك قبيلة خليني انت نشوف علاش مورينيو باغي تفرج في هذا الماتش. العودة ديالو لل Champions League. بنفيكا العام اللي فات كانوا ماتشات زوينين. تشيلسي، الانهزام ديالها في الماتش اللي فات ضد البايرن، donc هذا بغيت تعوض. بنفيكا المدرب الجديد جوج غيبين. مقصود. ياك هاد الشيء اللي قلت لك هو هذاك. ياك تشيلسي ربحات. ما قلتي حتى شي عيب. واخا سيدي، انا تنقول ماتش قوي، ما نقدرش نحكم على هذا الماتش. ياك؟ Oui. ما تقولش تشيلسي زعما. لا. واخا انا تنقول تشيلسي غتربح. انا ما تنقولش انا هذه غتربح، يكون الماتش قوي وما يكون يمكنش ماتش لك زوين، ما bien تحكمش sûr. على الفائز، يكون حيت ماتش زوين. المدرب، ما تنظنش غادي يتساهل، غادي يخلي تشيلسي دير le jeu ديالها. Donc المدرب، عنده خبره، درب déjà تشيلسي. Donc عارف الخبايا. ولكن ضربوا بشحال هادي ما بقاتش يلعب من ال période واخا ما ديالو. عارفش، عارف العقلية ديال النادي، عارف بزاف ديال الخبايا. Donc، انا تنتحفظ كما تحفظتي انت قبيلة. تشيلسي في تيرانهم كيبانوا لي انه غيربحوا تشيلسي. الله يسخر. لا ربع. شو الماتشات ديال 1 شهر 10؟ نبداو بالماتشات الاولين ديال انيون سان غولواز ونيوكاسل. نيوكاسل. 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 انيون سان غولواز ربحوا برا terrain ديالهم بي اس في. نيوكاسل. نيوكاسل. شكون ربحوا الماتش اللي فات؟ بي اس في ايندهوفن. واش دابا غتقارن ليا نيوكاسل مع نيوكاسل؟ شوف، ما يمكنش تقارنهم، ولكن الكره في ال terrain يقدر style de jeu، طريقه اختلف. اللعب ديالهم. نيوكاسل. أنت ماتش اللي من تعجبني وراه؟ الكره ديال ال possession، يكونوا احتكار كره surtout مع بي اس في كانوا قدروا انهم يوصلوا للمرمى شحال من مرة. Donc، ما غيكونش ماتش ساهل بالطريقة باش حسمتي القرار ديالك. نيوكاسل ما تنظنش. نيوكاسل. سالينا. عندنا سيدي كاراباخ واش دابا وكوبنهاغن. بلاتي نرجعوا. واش انت تترشح نيوكاسل ولا انا هذا الماتش نقدر نقول لك يقدروا يساليو تعادل. كاراباخ كوبنهاغن. هذا ما عرفتش. هذا هو اللي ما والله ما عرفتش. كاراباخ كوبنهاغن. كوبنهاغن معروفة واحد شوية. ما تيديروا ماتشات زوينين، ما ساهلينش. كوبنهاغن، كاراباخ استسهلوهم بنفيكا الماتش اللي فات، ندموهم. هاد الماتش لعبي في تيرانهم، ما نقدرش نحكمو دابا. دوزو الماتش هاد 8. هذا ماتش سيدي زوين. واحد الماتش موناكو السيتي. هذا زوين. قول لنا شنو بان لك في هذا الماتش. السيتي. Bien sûr السيتي، ولكن ماتش اش بان لك؟ زوين. علاش نقول لك انا ماتش زوين؟ حيت موناكو عندها فرقه، وكانوا déjà عندها لعابه كبار. Donc ما تنظنش ان غادي تغاضى على هذاك الخمسة اللي تماركاو عليها، donc يحاولوا يراترابيو، ولكن راه ماشي مع السيتي، ما يمكنش. السيتي تتبقى السيتي، surtout دابا مونورا ما حقه النتيجة ضد من؟ رجعوا مزيانين دابا. الماتش اللي خاصهم نقول انا في نظري انا كيفاش خاصهم جول؟ كان خاصهم جول مزيان. Donc ال goal دابا جا. دورتموند هذاك دوناروما، شنو؟ دوناروما. دوناروما، donc راه السيتي غيكونوا مزيان. Donc سيتي فايزه. بحصة ثقيلة ولا غير؟ تقدر الحصة ثقيلة في ال terrain ديال موناكو، يقدر يحمر. الفريق المفضل ديال عصام في ايطاليا نابولي. نابولي و ضرب. هذا ماتش زوين. سبورتينغ هذا لشبونة. ماتش قاصح. سبورتينغ وهذا لشبونه. ماتشات راه كاملين غنلقاهم متقاربين شويه، ولكن راه باين الماتش اللي غنتفرجوا فيه. نابولي سبورتينغ. نابولي. انا تنقول ماتش ما غيكونش ساهل باش دير في بالك سبورتينغ لشبونه. هذا تا هما تنقول عندهم انا فرقة هذا زوينة. تنقول غيكون تعادل. نقدر نقول لك نابولي غيربح. الكره تيرانو. الايطالية البرتغاليه. لا شوف، انا قلت لك باللي سبورتينغ لشبونه عندهم فريق ممتاز مزيانين، ولكن نابولي هما مزيانين، ما كان عندهم خصم قوي في المباراة الأولى، على عكس سبورتينغ لشبونه كانت عندهم كيرات، نابولي كانت عندهم السيتي، ما قدروش يبانوا بال style de jeu ديالهم. تنظن بلي هذا الماتش نابولي غتقول الكلمة ديالها. اليوفي. اليوفي وفيا ريال. اش ضربتوني ديال اليوفي اليوم؟ شنو زعما انت من المشجعين ديال اليوفي؟ شوف، المشجعين كرة القدم نقدر نلبس كاع التوني. دابا لبست اليوفي، donc اليوفي غتربح. اليوم انا بحال راه ماتش قاصح حتى هو فيا ريال في لا. فيا ريال الميدان ما ديالها. ساهلينش. فيا ريال مزيانين. شنو اللقب؟ الغواصة الصفراء ولا شي اسمه؟ الغواصة الملعب الصفراء. ديالهم كله صفر. سيراميكا. Oui، donc ماتش زوين. دابا ماتش في الصراحة، زوين ديال اليوفي. ملي تتشوف la liste. لا، هاد الماتشات ديال ملي تتشوف الأربعاء la liste زوينين. من الفوق تيبان لك كاين ماتشات قلال اللي صعاب، ولكن فاش تتحكر لا، تيبان لا، لك. هادشي اللي بغيت نقول لك. ماتشات زوينين تيبان لك ديال كاين surtout ماتشات ديال الاربعاء، ديال ديال الاربعاء الأربعاء. ماتشات زوينين تقريبا. كاع الماتشات عجبوني انايا، غيكونوا زوينين. انا كيما عجبتني قلت لي. الطريقة اللي داروا المرة اللي فاتت، 3 الايام، يعني الثلاث ولا الاربعاء الخميس. وزعوها donc شوية. تشوف الماتشات. دابا الثلاث عندك جوج مباريات تقدر تشوف. اي حاجة بغيتي تشوفها من بعد، سواء غادي تشوف الاعادة ولا تشوف لقطات. Donc غتضيع او لا لك خصك الوقت. تعاود الماتش، عاود الماتش كامل. اليوفي. او ما كتكونش عندك نفس، فهمتي؟ ملي كتكون طبيعة كتفرج direct راه زوينة. مباشر ملي حاجة تكون أخرى. عارف النتيجة ما تيحلاش لك الماتش. شكون غيربح؟ اليوفي. انا تنقول اليوفي يقدروا يربحوا في ال terrain ديال فيا. سيدي انايا غنقول اليوفي. باش هادي تبقى على خاطرك اليوم ضربتوني ديال اليوفي ومن جوج ضدك. نوصلوا عندك من اللي ضربتوني ديال خاسي. البارسا، راه مازال. هذه قصة ديال البارسا. واخا بلاتي، واحد خونا سميتو يوسف تيقول لك لا خبيها، لا، لا، تتهضر خبيها. على ريال مدريد. هذا سيدي ارسنال واولمبياكوس، اش بالك في هذا الماتش؟ لاعبين في ال terrain. أرسنال؟ ملعب اتحاد. ارسنال. خال خونا وحبيبنا الكعبي. الكعبي. ولكن اخويا الارسنال باينين هو الكعبي. Donc دابا خصني نعاود النظر، انا غنشجع اولمبياكوس. ياك. والارسنال غتربح. ولا كعبي بغينا يمارك. حنا غنشجعوا اولمبياكوس ولكن الارسنال غتربح. ما علينا. قلتي انت ارسنال ياك؟ حتى انا قلت الارسنال. اسمح لي. مشاو الارسنال ولا، قلت انا الكعبي غيسجل شي هدف ولكن غادي يخسر. غادي ماركي الكعبي في هذا الماتش. بغيناه يماركي شي زيزو. معروفين شي يعني كل زيزو. من ايامات الشان عقلتي شي كنضرب الماتش الاخر مع المنتخب اللي قبل من هذا ضرب واحد هذاك سيزو خويا، عليه. هذاك البيت راه خصو يكون ملويني في البوسكاش نورمال. شوف انا مع من اللور direct عقلتي على الهدف ديال الحجي مع مصر. حتى داك راه بقى متورخ. ولكن هاد السيزوات اللي ماركا الكعبي ما خداوش هذيك الشهرة اللي خاصهم وهذيك التتبع ديال الصحافة وهذه. donc surtout هذاك ال saison الاخر اللي داك ال saison خصني نصورو نحطو شي لوغو مع الفريق الوطني فين ما يبان لك شي ماتش ديال المغرب تحط هذيك التصويره ديال السيزو ديالو خليها بحال الهدف ديال ليفاندوفسكي اللي ماركا بقى هذيك البوستيره في ديال فاش كان مع البايرن ديال البوندسليغا. Normalement هذاك البيت ما خداش حقه الصراحة. حنا نعطيو حقه نعاودوه ان شاء الله ضروري ان شاء الله كبروا باللاعبين ديالنا. عندنا سيدي ليفركوزن و PSV ايندهوفن. واحد الصدام ديال واحد جوج ليفركوزن PSV تتهضر لي على السيباري وعلى بن الصغير في ليفركوزن. انت كتقول ليفركوزن انا كنقول PSV. سير اخويا دورتموند واتليتيكو بيلباو. ماتش قاصح. ماتش زوين هذا. اتليتيكو بيلباو ما ساهلينش. دورتموند عندهم squad بداية متعثره بيلباو. ولكن تنظن غادي يقدروا يداركوا. وكان عندهم لارسونال خاصهم صعيب شوية. لاعبين في الالمان. لاعبين donc دورتموند غادي تربح. دورتموند كان عندهم ماتش قاصح مع اليوفي حتى هما فهمتي ما قدروش يحققوا واخا تصيدوا حتى الاخر حتى لاخر لحظات باش قدروا اليوفي يضربوا جبيوت. المهم مباراة الدورة. الدورة الثانية ولا الجولة الثانية. برشلونة PSG. ماتش غيشوفوا العالم كامل. ما كنظنش ان شي واحد غيخلي هذا الماتش وغيمشي يتفرج في ماتش اخر. شكون واقعيين. Donc هذا الماتش هو الاغلبية ما يمكنش. غيكون اللعابه كاملين كاينين موجودين ديال الفرق بجوج. المصابين حتى يامال قال لك يقدر يكون يقدر يضرب. شوف كاين يامال ما كاينش، ديمبيلي كاين ما كاينش، غيكون ماتش قاصح. غيكون ماتش زوين. علاش؟ حيت كاين جوج مدربين اللي كبار الكورتهم زوينة. Donc غنستمتعوا بواحد الماتش زوين ان شاء الله نهار الاربعاء. ماتش زوين. اش بان لك انت شكون اللي غيربح؟ ما يمكنش تعرف. ما يمكنش تعرف. لا ما يمكنش، ولكن ضروري كل واحد خصو ياخذ. لا تقدرش تقول صراحة. بارسا مشجعين ديال بارسا يقول بارسا. مشجعين ديال PSG معاهم مشجعين ديال ريال مدريد غيقولوا PSG. انا نقول PSG. بارسا يمكنش. تنقول علاش تقول PSG؟ شنو اللي خلاك تقول PSG؟ جزئيات صغيرة اللي غيحسموا هذا الماتش. انا نقول لك علاش. انا حتى الجزئيات عرفتيني باش حكمتي ان PSG تربح. نقول لك علاش. الى البارسا لعبوا اللعب ديالهم قرروا انهم يطلعوا ويخليو دوك المساحات اللي كانوا هذيك طريقه اللعب ديال خط الدفاع كيكون متقدم بزاف. راه PSG قادرين اكثر فريق حاليا يبان لي قادر انه يضرب البارسا بديك الطريقة ديال اللعب. الا لعبوا البارسا بالطريقة ديالهم اللي كيلعب بها فليك ديال l'hors-jeu غيلعبوا عليهم. لعب صراع. عندهم لعبه صراع وعندهم تحولات وعندهم كيعرفوا كيفاش يخرجوا الكره بسرعة كيديروا هذوك les rebonds المرتدات عندهم سراع ال PSG. مؤخرا كنظن بانه البارسا اللي لعبات بهذيك الطريقة انا كنظن باللي PSG قادرة تربح في هذا. حكيمي مؤخرا واحد شوية طاح ال niveau. واش هاد تكون هاد المقابلة هذه هي اللي غادي ترجع الحكيمي ديال العام اللي فات اللي جاب مع PSG؟ شوف حكيمي تيدير حكيمي حنا ما تندويش على ال niveau ديالو طاع على المستوى اللي خصو يكون عليه. هو تنهضر ماركي لا هو كان وصل لواحد ال niveau طالع. Donc باش هو دابا رجع لل niveau عادي، niveau عادي ما تيماركيش، الهجوم ديالو متحفظ شوية، ما تيحطش كواري ديال. ولكن عنده ادوار حكيمي. لا الادوار اللي كان تيلعبوا من صناعة اللاعب في بداية الهجمة، الادوار اللي ولفنا نشوفوه تيديرهم ما بقاش يديرهم في هاد المباريات اللي شفنا في بداية الموسم. واش في نظرك هاد الماتش هذا غيبدا حكيمي يرجع لذاك المستوى اللي كان top؟ شوف انا حاليا كيبان لي راه حكيمي باقي top. ما قلتش حتى هاد الماتشات هادو اللي دابا ملي تنهضروا راه كان عنده دابا حكيمي كان 100%. هاد الايامات 100% تيدير اللي عليه، تيدير اللي دفاعيا. العام اللي فات كان 150%. حنا بغينا نرجعوا ل 150%. انا ماشي تنقول لا حكيمي، تقدر تشوفه في هذا الماتش، في هذا الماتش ديال البارسا. دابا بحال رجعتيني بحال قلت حكيمي طاح لي ال niveau. لا، حكيمي مجتهد تيدير اللي عليه 100%. دابا العام اللي فات 150، حنا بغينا نبقاو نشوفوه ديما 150. تقدر تشوفوا 200% في هذا الماتش. نتمنوا البارسا. علاش؟ حيت هذه القضية اللي قلت لك، حكيمي تيلعب على les contres، عنده سرعة، قادر على الاختراق. كاينين اللاعبين اللي يقدروا يعني يعطيو passage ورا الدفاع ديال الخصم. donc possible انا كيبان لي باللي PSG تقدر تربح في هذا. PSG رابحه. انا ما عنديش زعما نقدر نقول لك لا راه باريس سان جيرمان غتربح ولا PSG، باغي شي وحده فيهم تربح. تعاطفا مع المغربي غنبغي PSG، ولكن البارسا ما تتستسلمش بحال هاد المباريات. donc غنشوفوا ماتش واعر، نشوفوا بيوتا بطبيعة الحال، يكونوا بيوتا بزاف، كاين بيوتا حيت فرق بجوجهم هجوميين ديال الانتر ديال 4-3. شوف انا تيبان لي فرق بجوجهم هجوميين، تيعتمدوا على الهجوم. donc match غيكونوا فيه اهداف. تعاطفا مع حكيمي، نتمنوا حكيمي يربح، ولكن حتى البارسا راه ما غاديش تفاك. وواحد السيد من الجمهور ديالنا، الصديق ديالنا السي يوسف، تيقول لك نتوما ما تتهضروش على البارسا. حنا تنهضروا على البارسا ولابسين ال tenue ديال البارسا. خاطر السي يوسف تقلقش علينا خويا. واخا السي عصام، donc هضرنا على جميع المباريات، هادشي اللي كاين. donc الموعد ديالنا ان شاء الله ملي يساليو المباريات ان شاء الله نديروا لهم التحليل، نشوفوا التوقعات ديالنا واش كانت في محلها، التوقعات ديالك واش كانت في محلها. ديالك هذه فهمتي، وركتي عليها زعما، حيت قلت لك البارسا تخسر زعما. ماشي شغلي انا تربح ولا تخسر، حنا خصنا نتفرجوا، خصنا. لا شوف، حنا بغينا نتفرجوا بماتشات يكونوا زوينين، ما كرهنا نشوفوا اهداف غزيرة في كاع المقابلات اللي نتابعوا، وان شاء الله اللي تيستحق الفوز هو اللي غيفوز. هادشي اللي كاين. donc الموعد ديالنا بعد المباريات ديال بعد المباريات نديروا التحليل ان شاء الله، والموعد ديالكم معنا ان شاء الله غيكون في الحلقة الرابعة ان شاء الله الخاصة بال Champions League، في البرنامج قبل الماتش بعد الماتش عبر قناة كره 11 11. قناة كره 11 11 باش نعلم الجمهور الكريم ديالنا غيكون برنامج خاص ب Champions League، هو هذا اللي غاديين فيه دابا. دوزنا منه 3 الحلقات وجايين الحلقة ان شاء الله، ويكون عندنا برامج اخرى من بينهم برنامج موضوع على الكره. donc ترقبوا معنا الحلقة الاولى من البرنامج موضوع في الكره، غادي نهضروا فيه على بعض المواضيع الخاصة بالكرة المغربية، على مواضيع مهمة غادي تكون مفاجاة ان شاء الله. ان شاء الله الى اللقاء ان شاء الله. السي عصام، ترقبونا ان شاء الله في الحلقات القادمة، وفي البرنامج اللي غيبدا ان شاء الله جديد موضوع في الكره. طعامكم، مع السلامة. adiós.